مرحبا. يقول اقرب عالم الرؤيا، اقرب صحن الحسين. خلصت قرايه، طلعت جاسم، يقول التفتت لقيت الحسين، قلت له: ها مولاي. قال: وين رايح؟ قلت له: خلصت قرايه. قال: لا، تعال تعال اقرا لي. قلت له: شقرا؟ قال: اقرا شلون من زينب قعدت يوم 11 هنا ونعت. قلت له: شنو سيدي؟ قال: اقرا لي من زينب قالت يا حسين اين خبرك جابوا النور. تبين هاي لها وقع في قلب الحسين. الله يرحمك يا سيد جاسم. طلعت تعذر بالمجاتي، تدور على اخوي ساقة الخيل، نادت زينب ودم دموع السيل. يا حسين والله تهدم الحيل، والصبح ناوي الحادي يشيل. ما يا خويا هذا الجرح اللي يوجعك يا ابو علي؟ قال: لا. زين، وين جرحك اللي يوجعك؟ وين جرح ضادك يا اخويا؟ ما يا سمعت يون وتقرب سنين. الله، هاي الأبيات خالدة وكأنه باقية مدى الدهر. ليش؟ لأن الحسين يحبها، وانتم تعرفون قصتها وما له داعي أذكر، بس أريد ونتكم وياي. والله سمعت يا وين وتقربت. أبيات الدعاء. سمعت يون وتقربت لي، ولقيت الولم توسد. والله اشهد يا جرح يا جرح، احبها يا كذا بنفسك ونشم صدرك، واحبك وانا بالحال جما يحن قلبك، بغير وين لا تعذر.